وبطبيعة الحال فرضا دابا انت ساليتي الحصة ديالك ياك، كترجع خاصك توكل، ولا كاع قبل ما تمشي راه خاصك توكل، حيت فهمتي انا كما كنقول لكم الشاب العربي خاصني نبقى ناكل قبل وبعد الحصة. كتولي فاش كتدخل la salle وانت رقيق كتولي كتعلف، بنادم كياكل الا شدو الجوع ولا ثلاثة الوجبات، انت كتولي كتعلف، كتولي في انت شبعان وتزيد تاكل خشي خشي ام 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 ام. وبطبيعة الحال بانك انت مغربي ضروري خاصك تلقى مشاكل في الماكلة. الوالدة والوالد تيديكتيو اي حاجة ما صوباتهاش الوالدة بيديها مضرة، تتشد الشوفان فهمتي تطيبو كيما تطيبو ولا تديرو في الماء ولا شي حاجة، لا داكشي ما كينفعك في والو، داكشي ما فيه والو. كتشد شي تخربيقه باي حاجة كيما بغات تكون، كتشد البطاطا كتسلقها، لا لا ما تنفعك في والو، علما بان البطاطا كتكون في الطاجين، لا غير بانك درتها انت ما بقاتش كتنفع. شنو اللي كينفع؟ اللوبيا، العدس، الطاجين، الدواز، داكشي اللي كيبان لهم كينفع. اما زعما تشد شي حاجة فهمتي شي حاجة فيها البروتين، لا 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 داكشي ما كينفعش. اجي ضرب لك اللوبيا، اجي ضرب لك العدس فيه الحديد. وثاني مشكل كتلقاه هو بنادم فاش كيعرفك بديتي كتريني ويلي كيقولك وري كاع داك ال biceps، عيان عيان عيان، شحال وانت داخل نهار، ويلي عرفتي انا ندخل داك النهار نولي لهم ارنولد اصاحبي. بابا بوي. واش تعرف علينا؟ يدور يقولك وري كاع داك ال biceps، لا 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 هاكا تخسر فلوسك. شحال فيك من كيلو؟ 50، 50. عارف من الشاب العربي، ولكن الغالب الله ما عندك ما دير. 50، 51. المهم اللي بغا يضحك يضحك على مو. كيقول لك ويلي انا كنتزاد النهار 20 كيلو، اش تعرف علينا؟ واحد قلت ليه داخل شهرين هادي، قال لي فين هو الصدر؟ وريتو زعما واش كاين شي تحسن، قالك لا والو. شنو كيتسناك زعما تولي انت يولي عندك الصدر ديال ما عرفتش شكون. وبالنسبة لدوك الكعاكل اللي كيمشيو كيخلصوا ال coach، كيسحابهم زعما راه غيجي ال coach غيبقى مقابل معاهم هو هز هادي ويبدا يعاون فيه، تيوصل للفشل العضلي ويبدا جباد ويبدا يموتيفي فيه. راه ال coach كاع ما مسالي، حتى الا كان ال coach مسالي راه غيقول لك دير هادي، يمشي عاوتاني يجلس يشد التليفون ما عرفت مع من يدوي. وتا داك ال coach ديالنا في شكال، فهمتي؟ بنادم اللي فهمتي قديم معاه تيشدو، تيبقى خدام معاه، تيوري كلشي اللعيبات، تيبقى فهمتي تيبقى تيشوفو واش خدام exercice مزيان ولا دوك الجداد اللعيبات، فهمتي؟ عاد تيزرب عليهم دير هادي صافي تيدور. والمشكل اسهل حاجة دابا هي تجبد les exercices اللي يمكن لك تخدمها، تمشي غير الانترنت ولا جوجل وغتجبد ما عرفتش كاع l'exercice ديال ما عرفتش كاع شكون، اي حاجة بيتها تجبدها. واش تبنان بحال ننسى ال concept ديال l'entraînement وداكشي. وبنان في logique بنادم كيجي باش كيربي واحد الفورمة اللي normale باش فهمتي ما يكونش غليظ عاوتاني وما يكونش رقيق. بنادم لا ولا كيدوبي وباغي يكومبيتي وباغي يشارك في هادي وباغي يشارك في هادي، ما عرفتش علاش بنادم ضروري خاص يخرج على ال concept ديال الحاجة. بحال ال gaming كان بنادم كيخسرها باش يتلاقى ولا باغي يولي يتخلص في داكشي ولا يولي streamer ولا شي لعبة بحال وزكاو اصاحبي. l'entraînement دارت باش تقاد صحتك، ما كاينش كيبدا يضرب كيبدا يدك هنا ويدك هنا، ومشكل عارف لما يسكم تاع 20 عام غيتوفى، ولكن ها خاص تولي عنده ال biceps قد واصله ليه حتى للعنق. والمشكل راه الا كنتي. وصلتي لواحد ال niveau professionnel وبديتي ساهل ماشي ساهل، المهم تقد تميز بين بنادم اللي كيدوبي وبنادم اللي ما كيدوبيش. يعني اش كدير؟ ما تسكرت ما تسكرت. وبطبيعة الحال هادو هما little مشاكل ديالنا، كاين مشاكل كتر ولكن نسيتهم، انا كنسى. هذا هو المشكل ديالي الصراحه، كيكونوا بزاف د البلانات كنبغي نقولهم، ومع كنبدا كنريكوردي كنسى كلشي. يلا كيجيو في بالي جوج الكلمات وتا كنمونطي الفيديو كنسالي عاد كنقول كان خاصني نقول هادي، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله. كيما حنا يلاه بادين وباقيين كنتقدموا شوية بشويه، و peace.